بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين. أعزائي المشاهدين الكرام، وصفتنا اليوم إيدام دجاج كانتون الصيني بالخضر. عندنا الخضر: جزر، قرنبيط، فلفل رومي أخضر، أحمر، أصفر، يقطين أحمر، ملفوف. وبعدين نقطعها شرايح طويلة ونغسلها بموية ونحطها على جنب تنشف. نتبل الدجاج، نحط عليه بهارات، ليمون، نقليه في زيت على النار، وبعدين نحطه هو كمان على جنب. قدر كبير نحط زبدة، بصل مقطع شرايح ونكشنه، ونزيد عليه توم، زنجبيل أخضر، بهارات، ونحرك الكل، ونزيد الخضر اللي قطعناها شرايح والدجاج المقلي في الزيت، ونزيد عليها كاتشاب، صويا صوص، سكر أسمر، ملح، ونخليها في قدر تستوي لمدة 10 دقايق. بعد مرور 10 دقايق ها هو الإدام جاهز، ونغرفه في صحن التقديم ونحطه مع الرز الأبيض بألف صحة وعافية.